فوالا هي تنخاف لون تصايبو تخدم راه غير فيديو سي فري ستافا باسكو يعاون بلي قلي سور ان بروجي دونك كتسوج هذا حوايج على ديسپونيبيليتي دو ليسبري كاع دوك يدساولنو كان واحد داويغ خفورات هكذا لي زيماج لي سيت اركيولوجيك فريمون نسعى طاس ومازال طاس يد مازال دونك بيانتو هادو هادو غالغا هما كنقال هادو غالغا هما مي لا فيديو هادي بوساكي سي جوست بور يعني vous informer c'est une bonne nouvelle على كل حال ابري بون فوالا في الكونفينمون كاع خدمنا خسار وقبل الكونفينمون نزرا عن بوندون سكواس الحراك كيفاش الناس تقدر سافي فريمون روتاردي يفريني لي زاكتيفيتي وي بغيت سميت لي صالون دو ليفر ناشو سينا فريمون برافو يورش بونوفقوس هكذا ورشني بوافير إلي سوجدن الصالون دو ليفر نقال ذاكي بونوفقوس ومن بعد ابري ساعنا كاين كرا بوغورن نقال انولين فينالمون يضلي ساوليد مثلا الطيب إن يد بلي فوالا سي مانتونو il sera عافير بوافير دونك ظهر وجهي ما حتى يلا وافير إلا كون ندينا دونك دينا غير خدم من الصالون دو ليفر كي بور انفون كوني لافون انكوراجي دايور اسمي نقال دي في الاخبار بلي سيتي انولي اللعيبه دوتني عجبها الحال سوري مي كومونتير فريمون زيتي صافي كان ملمي ملمي ها هنا شونا يخدم سونا هنا يتكذا زرا غاش كنت قصدك نمد تشيرشين لاشو لا دوزيام غير مونديال هنا يشد غرس المينيستر دو لا غير ناس يتفكر يدير نوض المينيستر سيدري منين المينيستر دو لا كولتور حوايج دار بحال لا غير يدير نوض المينيستر تاع اللغه المينيستر دو لا غير دار السلاح الناس يكثر اللغه راه الناس غير الناس صافي كيموين تناغيه فوالا شنو المعنى ناس تدير كونت يساجي دو لا كولتور سورتو الكتيبه غير القرايه ولاش اللعب يس ولاش اللعب فاش تاقي تخدم لابتيتود ديالي بور انفيتي يعني كل مدوكلنا يكتب عن لا كابيلي بروفوند بلي ثاني لا ان صالون دو ليفر كوافير السن الجمعة هكذا وسن السبت تاقي تدون دونك لو 6 لو 7 جي كروا ما غادي لا دات تسمح لي قلت والله مازال يعني درت وزعما ما درت معليش دونك فوندرودي لو 6 اكيد سامدي لو 7 جيسبر سي لو 6 لو 7 تاقي تدون كل قاصه الخميس دونك ازكى ازكى للجمعه ازكى للجمعه تمغرا اكيد فوالا ذو كوافير دروحهم اخت وليم انا قصرت يمكنني جو سري بريزون je ne sais pas normalement il devrait m'organiser une conférence يقول مشطح لخاطر كتبوا ثما شهوت في غورداني مشطح دونك جو سري بريزون اسمها شهوت هكي ما الا ايزون مانتوني لا كونفيرونس ناس تخدم الدنيا امش حكونا راشد نبي زكري مغارن اكد ونتورا بارابور شو خدمني الانترنت على لا بلاي ستيشن c'est-à-dire comment امش زيك نوتر ايماجيناسيون a été nourrie ستموشوها et puis كون نبغي نكد ديريكتيفا essayer de nouveau voir qu'est-ce qui nourrit l'imagination de l'enfant de demain donc اشود نصبح نكون تورا سترف كاكي nous sommes en perspective à peu près, on va se poser la même question, mais beaucoup plus. Je vais les faire rêver à la manière نزيك لقيتهم زواروث donc je serai avec le livre alhamdoulilah ya sidi rabbi dans 2017 le salon de Boujima à chaque fois يجبنا سي ضربي حرف الكلية دونك كرا كنقرا كرا السبه كرا كورونا donc 2019 ونخدم على بريوان الكولورا سي با مي فوالا فوالا ما الا نكون اون ايتي فيير الصالون اللي بالبوجي معنا نفرح يس مي مضبرن يحكم مني وكنا ديالي يدوا فير تو باش ديالي ما كيخدم ولا شي كيبغي فيه que soit X, mais ils le maintiennent. Voilà ce qu'on appelle lutter pour la culture, mais pour autre chose. Donc, le salon est nord, il appartient à Moujima. نخدم يعني يسم تنصح غير مدبر كيقدر شنو كفلاس على معنى ماشي بور ريان كي بور وي بور ان نوت
تكفى رونديفو الغاشي ابري بور ريان سنتيني ثانوليا باسكو كواذا نو الخوفا كي لقات نكس شو ذيك الخوفا قالت خا كواذا بعد لو بير دي شوز تمثل شي لا ديك المهم. Donc, je serai avec le livre Isis, il est fait en 2019. J'espère découvrir. Mais il y a un livre qui est voilà, c'est vraiment Isis. Et que هما Osiris. Et que 7, ainsi de suite. تمشاوت تنقل ديك السكة تفهم بلي روحنا تمشوها. تمشوها ندوني ديك تكرنت. ديال ما سندوني ثاقي. يمكن يبغى عاود تدات قبيلت دوماج je n'ai pas eu l'occasion de la développer راه عاود لي زيماج خدماونوك لي زيماج سهل مليح القرايه يا ناس تقبايليت حتى تقبايليت الكتاب تقبايليت مع عزيز يشبحان دونك تقارن بلي لا تالهم تقبايليت هاخر غنورا تقبايليت سي إليستري كلش إليستري هاي لو كدنا داخل إليستري Donc, alors, tu découvrir. Et puis voilà, après, il y a quelques exemplaires en silence, 5 exemplaires. Afin d'avoir, pour les nostalgiques, nous allons découvrir. Il a eu beaucoup de succès. Inch'Allah, je vais trouver un éditeur qui va le rééditer. Mais la vie des anges, je ne l'ai pas, mais Inch'Allah, je vais trouver un éditeur. Donc, je serai avec ces 3 livres-là. Les Tmagara, بوافير كذا وجماع كذا فرحانت أكنوف قوس يشتوانن يقوفعين يفليسن أتجنان تيكزيت مزرانة بردوالا مشلي كذا سيدا يتحبت هيك جوجيت دوك أو جوجيت دوك وافير أسفل الجماعة كذا سلسل هكا جيت جاو لهنا بالخير تنبات نون رونديفو أزكى ما يبغاو حنين et puis voilà سنين ورشني alors là bravo les autres bravo ستعرفوا chapeau bas d'avoir maintenu ce salon c'est comme ça quand on dit نكون مدنيات نخدم نخدم هكا تنمرت لنا رونديفو أزكى الوافر إن شاء الله.